السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح النور شيرات، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ راكم بخير؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. كما تعودنا حبيبتي، قبل ما نبداو الفيديو تاعنا اللي نهار اليوم، نصلوا ونسلموا على النبي عليه افضل الصلاة وازكى السلام. كي راكم شيرات؟ لاباس؟ كي راكم مع الدخول المدرسي؟ كي راكم مع القرايه، مع التنظيف، مع الجو؟ شوية تبدل، الحمد لله يا ربي، راهي كاينه la fraîcheur، ماش كاين الحمان كيما بكري، malgré que في بعض الولايات الناس راهي تلبس les manches longues، mais حنايا في ولاية غليزان toujours عندنا الحمان حتى la fin octobre ولا début تاع نوفمبر. كما شفتوا شيرات، نصيحة نعطيها لكم اخويه، الترمويات تاع القهوة وتاع الحليب دائما انا ماما تقريبا chaque semaine تقلعهم، و des fois هي تقلعهم ونزيد انا تاني نقلع. شوفوا، تلقاي الداخل تلقايها ما نحكي لكش، زعما اللي تفوت ال un mois وما تقلعش التيرمو تاعها من الداخل وما تنقيش من الداخل، peut-être تلقى فيها الدود، parce que كما عارفين الحليب يعطي الريحة، والقهوة تاني تقعد هكاك مسبكه ودير هذاك العلك. donc ماذا بكم شيرات، الترمويات chaque semaine، chaque semaine، chaque semaine، ماشي نقول لكم كل يوم، mais chaque semaine تفقدوهم ونقوهم هكا في طوع النظافه، في طوع هذيك l'intoxication. شتو الكروش تاعنا راهم يديروا هكا، يمرضوا ونديروا هكا، تقول رانا jetable. donc نقيت هذوك نط صباح، نقيت هذوك الترمويات كاع ونقيت هذوك الماعين تاع القهوه. ما كانوش عندي الماعين بزاف parce que كنت déjà غسلت الماعين في الليل، donc كانوا عندي غير الماعين تاع القهوه. نقيت هذوك الترمويات très très bien ونقيت الكوزينة تاعي bien. وكان عندي تاني شوية تاع القش، كنت هنا كنت غير انا و ma mère، كان عندنا شوية تاع القش، ماما غسلت وانا نشرت عليها في ال sèche. راكم عارفين شيرات، حنا مين نسكنوا تحت في الطابق الارضي ما عندناش les balcons نشرو برا، donc يسلكونا غير les sèche-linge. سبقت انا في هذيك القش، نشرته وسيقت كاع الدار وفحفحت الحالة الحمد لله يا ربي. ويجي سي بابا جاب لنا سردين. السردين هاد الايامات ما كاش واحد جزائري ولا عائلة جزائرية ما كلاتهاش، parce que كانت بزاف رخيصه، لحقت حتى ل 35000، لحقت حتى ل 50000، 40000، زعما مين غلات غلات ولات 70000. حنايا بابا كان تقريبا كان نهار على نهار ويجيب لنا، puisque كانت رخيصة وكاع. درناها دولمه، قليناها حبات، درنا بزاف les recettes بها. وهاد الخطرة ماما كانت باغيه، ماما دوك هنا كي كملنا ال ménage وكاع، ماما قعدت وانا قلت لها صاي روحي دوك انا je m'occupe مع الفطور. هي قعدت تتفرج وانا جيت لهنا. ماما كانت déjà مسبقتها لي من قبل، قالت لي راني باغية سردين خبيزات. شوفوا شيرات، انا السردين ماشي نقيها، كون نصيب نحكها، surtout هاد الاخرين البيضين تاعها يا نعيفهم نعيفهم بزاف. donc نقيها très très bien حبه بحبه، ما نخليش فيها حبه تاع هذاك الزغب تاعها هذاك، ونقيها bien مع السباله، ندير السباله قليله. وقلعت لها، شوفوا، نقلع لها الاولى الراس ونقلع لها هذيك العفسة هذيك اللي تجي في الظهر الحبه، ونزيد نقيها غاية ونعاود نقلع لها الشوك. donc هنايا الشوك تاع السردين شيرات، bien sûr ما غاديش نخافوا منه parce que هذا الشوك ما يحصلش، ماشي كيما الشوك تاع الحوت، الشوك تاع الحوت هو الواعر. donc نقيت هذا السردين حبه بحبه و حطيتها في ال récipient ورحت باش ندوزنها ونبريباريها للعشاء، pardon، للفطور. donc هنايا درت السردين، زدت عليها هنايا راس الحانوت ودرت الحرور ودرت عليها شوية كمون وربيت عليها زوج سنينات كبار تاع الثوم. كيما نعرفوا السردين تبغي الثوم بزاف وراس الحانوت. وكانت عندي هنا، كان بابا نسى ما جابليش القصبر. من بعد قلت له بابا حنبوك جيب لي قصبر، راح مسكين شري لي، والله غير des fois يشوفني مسكين من نسيبه يروح يشري لي. زدت عليها هذيك الرشه تاع القصبر، القصبر تاعنا العادي، الحشيش المقطفه. ودرت المقله تاع الزيت، درت فيها شوية تاع الزيت، خليته يحمى غاية الغايه، وبديت نكون في هذوك الكويرات تاع السردين. دوك ماما تبغي هاد la recette، تموت عليها، السردين خبيزات. Donc انايا قالت لي واش راح ديري بالسردين اللي جابها بابا؟ قلت لها صاي، روحي قعدي في بلاصتك، دوك انا ندبر راسي ونقول لك من بعد كي نفطروا وتشوفيها. ما بغيتش كاع نخبرها parce que ماما من النوع اللي يبغي الماكلة تاع الناس. هي كي طيب بيديها ما تعجبهاش ماكلتها، malgré que ماكلتها بنينه بنينه الشيرات، وانا تعلمت من عندها. وهذا الشيء اللي راني نطيب فيه والشيء اللي راني نقدم فيه كاع من عند ماما، parce que نعقل على روحي ملي كنت صغيرة معاها في الكوزينة زعما ونقلت الصوالح هادو كاع نقلتهم من عندها. هي تبغي، كيما قلت لكم، تبغي الماكلة تاع الغاشي. Donc اي وحده par exemple تجيب لها ماكله نبغى مشي بنينه، تبان لها بنينه parce que جاية من برا، mais ماما كي تاكل ماكله تاع يديها تقول لك بلي ما عجبتنيش بزاف، malgré que عندها واحد الطياب. والفاميليا تاعي والمتتبعين اللي راهم هنايا معايا ويعرفوني ويعرفوها، عندها واحد الطياب ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اما لا، قلت انا شندير؟ ندير لها surprise على هاد الخبيزات اللي كانت بغيتهم. و c'est vrai كلات حتى شبعت وحسيتها شغل هكا تستمتع بالماكله تاعها. من موراها كانوا جايين عنا ضياف، donc بحرت لي ندير. كانت في خاطري شاميه، y a longtemps ما كليناهاش، من تقريبا من رمضان. قلت انا علاش ما نديرش شوية تاع الشامية ولا قلب اللوز؟ كانوا عندي المكونات كاع في الدار، طيبتها. شوفوا شيرات، جات واحد الشامية معسله ومشربه وشابه. imaginez هاد السني كاع نتكل في دقيقه، ما بقات منه حتى ولا طرف ولا حبه تاع السميد. الشيرات اللي راهم باغيين la recette تاع الشاميه، كي تدخلوا في قناتي راني دايرة plusieurs vidéos وعطيتكم الوصفة تاع الشامية تاعي هذه اللي ما نبدلهاش ابدا بالتفصيل الممل. تلقاوها في القناه، كتبوا شامية يوميات سلسبيل ولا كتبوا قلب اللوز يوميات سلسبيل، راح تشوفوهم بالتفصيل الممل، parce que كاين شيرات راهم يدخلوا عندي لل privé des fois ويقولوا لي خاصنا la recette تاع الشاميه. راهي كاينه تما في القناة بالتفصيل الممل. ادخلوا حبيبتي وما تنساوش ديروا لي j'aime وديروا لي abonner. يا انا راني نشوف les vues بزاف، راني نشوف الناس راهي تدير المشاهدة بزاف، بصح ما كاينش اللي يدير لي j'aime وما كاينش اللي يدير لي commentaire. حتى ولو كان داك ال commentaire سلبي معليش، انايا j'accepte، parce que راني هنايا باش نتقبل السلبيات والايجابيات. وما تنساوش حبيبتي تاني تضغطوا على زر الاشتراك، abonner abonner abonner. la chaîne تاعي راهي قريب في un an ومازال ما طلعتش من les abonnés، je sais pas علاش، malgré que المشاهدة راهي كاينه بزاف mais les abonnés ما كاش بزاف. شوفوا حبيباتي هنايا هاد الضياف جاو عندنا، كنت درت لهم هذاك الكيك الكبير، درتها au citron. كنت راح ندير هذيك la crème au citron ولكن كان الوقت ما ساعدنيش ابدا، عييت بزاف والوقت غلبني غلبني بالبزاف. Donc هنايا حطيت لهم الشيء هذاك اللي كتبوا ربي وراحوا. نقيت ثاني كاع les chambres انا وماما وخواتاتي، وجيت للكوزينه باش نغسل الماعين تاع القهوة تاع العشيه. زعما الكوزينة كي ديري عليها تقعدي فيها كاع النهار. Donc غسلت هذوك الماعين تاع القهوة ونقيتهم، نقيت هذاك ال potager اللي دي وقيله la troisième ولا la quatrième fois راني نقية اليوم. وفحفحت الحاله، قلت لهم انا صاي دروك غادي نبدا ببلاصه ونقعد وانتوما طيبوا الحشا، انا ما ندير والو. فجاة يجي عندي سي بابا شي يقول لي راني باغي شوية مطلوع، ديري لي شوية مطلوع. تخيلوا بعد هذاك التعب والعناء. ولكن حاجة كي demandيها مني بابا عقل لا قشرك داير. سمحوا لي الشيرات على هذا الضجيج اللي راه عندي، parce que ولد اختي راه داير فينا حاله. بابا انا كي يقول لي زعما ديري لي حاجه، حتى ولو نكون عيانه ونكون مانيش عارفه كاع كي نكون، ونديره من قلبي ومن صميم قلبي. Donc هنايا تشوفوا شيرات، درت حوالي رطل تاع الفرينه، درت عليه مغرف كبيرة تاع خميره الخبز وزدت عليه مغرف كبيرة تاع السكر. ولميت بالماء دافي ودرت الكمية تاع الملح اللازمة، والخميره تاع الحلويات اختياريه، تقدري ديريها تقدري ما ديريهاش، يخرج معاك المطلوع شباب ويخرج bien comme il faut. كيما راكم تشوفوا شيرات، ما دلكتو ما غبني ما والو، برك لميتو بالماء يكون دافي وغطيته، خليته يريح à tête reposée le temps اللي صليت المغرب et tout. وعاودت رجعت لقيته تنفخ très très bien. قلعت هذيك ال torchon اللي كنت حاطتها من الفوق وعاود dégazيت la pâte تاعي bien comme il faut. تاني شوفوا شيرت، ما ندلكها ما والو، غير هكا نخبطها خبطه ولا زوج قسمه تتجانس كاع هذيك المكونات مع بعض. شوفوا شيرت، هاد المطلوع وحده مبتدئة jamais دارت المطلوع في حياتها راح ينجح معها، برك تبعي معايا الخطوات خطوة بخطوة وراح ينجح معك. شوفوا، انا هذا ال papier cuisson درته عمدا باش نبين للشيرات المبتدئات. انا لو كان ماشي زعما باش ندير هاد la vidéo، نديره غير بيدي ونخليه فوق ال potager، نلمه بشويه، نرشه بشوية تاع الفرينة ولا نرشه بشوية تاع السميد ونرفدو، parce que الصح كاع في المطلوع هي كي ترفديه، parce que كي ترفديه راح يولي dégaza، كون فاهمين، راح هذاك الهواء كاع يخرج منه وما ينجحش معاك automatiquement. Donc هنايا درتو في ال papier cuisson، ديري الحبة تاع المطلوع تاعك في ال papier cuisson وغطيهم وخليهم à tête reposée. من جهة واحدة اخرى كنت قدرت هذاك الطاجين تاعي، حميته وسخنته bien comme il faut، ومن بعد نجيب الحبة تاع المطلوع تاع الخبزة تاعنا ونحطها. شوفوا، سهلة باش ترديها كيما راكم تشوفوا، وريت لكم الطريقه، وتخليها طيب على غرضها و à tête reposée، و en même temps راكي تتفقدي في الحبة تاعك، ما تخليهاش تنحرق مليح. كيما شفتوا، هذيك الخبزة اللي كانت من غاد ça y est طارت، كلاها بابا وخويا. وهنا جيت نطيب الخبزة الزوجه. شوفوا شيرات، هنا تتفقدي الحبة تاعك غير بالعقل، كي تسيبيها بلي c'est bon، ça y est بدا يدخلها طياب وبدات تحمر من تحت، شديري؟ تقبضي هذاك ال papier cuisson وتنشعيه كامل وتقلبي الحبه. برك لازم تكوني خفيفة في هذه العملية باش الحبة كي تقلبيها تجي سوا سوا في القاعدة تاع الطاجين تاعك وما تخسرش معاك. Donc هنايا هاد ال gourmette عطاتها لي وحده تجي عندي للخدمة في la pharmacie، قالت لي هاكي ديريها، نقدم لها تحيات. Imaginez، هادي في عمرها يا ربي واحد 13 ولا 14، تجي عندي la pharmacie تقول لي راني نتفرج les vidéos تاعك دائما وتبعني، vraiment تبعني، تقول لي voilà هاش درتي هاش ما درتيش. كيما هاد الايامات جات عندي قالت لي راني باغية ديري لي البوراك وناكلو. قلت لها علاش ما ديرها لكش ماما؟ قالت لي لا، راني باغية البوراك تاعك انتيا وديري لي انتيا البوراك. ربي يحفظها، ربي يسترها ان شاء الله، ربي ينجحها في قرايتها. نتمنى حبيباتي la vidéo تاعنا اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تدعموني ب j'aime و commentaire شباب، واللي مشي دارت لي abonner دير لي abonner، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.